أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل ران على قلوبهم قاف को मोटा पढ़ेंगे على قلوبهم ما كانوا يكسبون ما كانوا يكسبون. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم را को मोटा पढ़ेंगे عن ربهم يومئذ محجوبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصال الجحيم. मीम पर गुन्ना करेंगे, नून पर भी गुन्ना करेंगे, स्वाद को मोटा पढ़ेंगे. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم يقال मीम पर गुन्ना करेंगे, कौफ को मोटा पढ़ेंगे. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. وما أدراك ما عليون. किताब मरकूम मीम पर गुन्ना करेंगे. किताब मरकूम यशहदुहुल मुक़र्रबून. कल्ला बल ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون صدق الله العظيم.